أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان
ذواتا أفنان ذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى متان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي حسان فبأي آلاء لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان
فبأي آلاء متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام